عمرك سألت نفسك ايه اللي يخلي اسد وتنين يكونوا في بلد زي سنغافورة؟ النهارده يوم مختلف ويوم مليان مفاجآت بين رمز دولة وكائن عجيب وتاريخ عالمي محفور في البحر. اليوم التاني ليا في سنغافورة صحيت بدري جدا وحتى قبل العصافير ما تصوصو، وكان لازم اروح اشوف الاسد اللي بيبخ مية اللي بيقولوا عليه ده الميريلين، وده تمثال لراس اسد وجسم سمكه بيبخ ميه. فكرته نفس فكره ابو الهول عندنا، ده مش مجرد تمثال، ده ايقونه لدوله حضاريه جدا عايزه تقول ان انا صغيره ولكن شخصيتي قويه جدا. المكان كان زحمه جدا والسياح والاجانب من كل مكان بيتصوروا نفس الصوره ونفس البوز، حتى انا كمان عملت زيهم. وافتكرت نفسي سنه 2009 لما كنت موجود هنا، وقتها المكان كان فاضي خالص وتقريبا شبه فاضي، اما دلوقتي الوضع بقى ايه. بعدها قررت ان انا اشوف الكائن العجيب اللي بيتكلموا عليه ده، اسمه ووتر دراجون او كومودو كازن، ومشيت كتير جدا عشان الاقيه. وعايز اقول لك معلومه ان سنغافوره الرطوبه عاليه فيها جدا، فلازم تشرب ميه طول الوقت. تخيل معايا كائن ممكن طوله يوصل لمترين، لون جلده اخضر على رمادي وديله طويل جدا، واقف بكل ثقه واكنه صاحب المكان. تخيل يا صاحبي الووتر دراجون ده بيعرف يسبح بسرعه رهيبه جدا، ويقدر يقعد تحت الميه لمده 90 دقيقه كامله من غير ما يطلع يتنفس، وبياكل اي حاجه تقريبا، حشرات، ضفادع، سمك، حتى كمان ممكن ياكل التماسيح الصغيره. مشهور جدا في سنغافوره وماليزيا باسم الووتر دراجون عشان شكله وحركته الرهيبه اللي بتفكرهم بالتنين. ولكن اللحظه المهمه اللي بجد كانت عند رصيف كاليفورنيا. الناس شايفاه مجرد رصيف لميناء قديم، لكن هنا بتاريخ 27 مارس 1948 انتصر جزء من رماد المهاتما غاندي، رمز الحريه والسلام. وانا واقف قدام البحر حسيت ان دي مش محطه سياحيه، دي لحظه بتوصلك بالعالم كله. المهاتما غاندي راح ولكن فكره ورساله السلام انتقلت هنا، وكأن الميه اخذت الرساله ووزعتها على العالم كله. وانا واقف قدام البحر حسيت ان رسالة السلام لازم تتجدد. ومن هنا ومن نفس المكان اللي انتصر فيه رماد المهاتما غاندي، انا كمان بمد ايدي برسالة سلام جديدة للعالم كله. رسالة بتقول ان مهما الدنيا اتغيرت، السلام عمره ما يبطل انه يكون حلم نستاهل ان احنا نعيشه وننشره. المعلومات المهمة بقى ان الووتر دراجون اللي كنا بنتكلم عليه ده فصيلة من فصائل السحالي، وبيعيش في جنوب شرق اسيا، وبيعتبر رمز للقوة والمرونة. اما رصيف كاليفورد فده اتبنى واتأسس سنة 1933، وده كان الميناء الاساسي لدولة سنغافورة، ومع مرور الوقت بقى مزار سياحي. اما عن رماد المهاتما غاندي فده كان تكريم عالمي لفكرته ورسالته. السؤال بقى، لو انت مكان المهاتما غاندي وعايش وسطنا دلوقتي، تفتكر رسالتك للعالم هتكون ايه؟ اكتبوا لي في الكومنتات، وما تنسوش تيجوا بكرة عشان المغامرة لسه ما خلصتش.